Alors, le système linéaire هو اللي كنعرفوه حنا كاملين كما قلت قبيله. يعني وظيفه كنتوظف كنخدم من 30 حتى 40 عام ديال الخدمه باش كناخذ اون روتريت. عندي انا شاف، عندي ان اوغير فيكس، وعندي واحد الشهر ديال الفاكونس، خصني نخدم عام 11 شهر باش ناخذ شهر ديال الفاكونس اللي كنحس به فري، كنحس براسي انني عندي داك الحريه في الشهر. هذا سي 90% ديال الناس كيخدموا في لو سيستيم لينيير. مي كاين ان سيستيم كي سابيل لو سيستيم ريزيدوال اللي هو في لا بروميير فاز كدير لا كونستركسيون ديال طون بروبر بروجي من 2 à 5 ans. من 2 à 5 ans خدمه مره واحده كديرها في حياتك متقونه محكومه كتعطيك لانديبوندونس فينونسيير. ما كنهضرش على لا ريشيس، ما كنهضرش على الفلوس، اتونسيون، انديبوندونس فينونسيير سا فو دير دير بوقتك ومالك. ما كنهضرش على الوقت، الوقت اثمن من الفلوس. الثانيه الا مشات ما كترجعش، الدرهم الا مشى كيرجع، مي الثانيه الا مشات ما كتعوضش. الوغ شنو هي هاد الخدمه اللي غادي تعطيني لانديبوندونس فينونسيير؟ انني نتحكم في وقتي، نتحكم في وقتك وفي مالك. كاين بلوزيغ كومباني اللي كيعطيونا هاد لوبورتونيتي هادي. اليوم اون بريزونت فيوتور نت، وقبل ما نبريزونتي لو سيستيم ديال فيوتور نت ما كرهتش نبارطاجي معكم علاش هاد لي زيكسبير هادو راه ماشي بوحدي اللي اختاريت فيوتور نت. كاين دي زيكسبير على الشيل انترناسيونال اون ا سيليكسيوني فيوتور نت. كاين ان بوركوا. اوكي الوغ كيما كتشوفوا فيوتور نت هاد لي لوغو اللي كتشوفوهم، باش نلخص عليكم ليكسبليكاسيون ونمشيو كلنا فاهمين. فيوتور نت بحال فيسبوك، سي ان ريزو سوسيال. ا بارتير دو لا عنده des applications, عنده des produits multimédia, عنده des sites web que tu peux créer des sites web avec le système FutureNet, plusieurs produits. اليوم احنا غادي نتكونسونطراو على لو ريزو سوسيال. ليدي ديال FutureNet هي باغ اكزومبل نتوما كاملين كتعرفوا ان فيسبوك، حنا كاملين كنعرفوا ان فيسبوك يجينير دي بليون دولار بلا بوبليسيتي اللي كتدخل ليه، باسكو اكثر من نص ديال العالم داخل في فيسبوك. الوغ اليوم فيوتور نت اليوم فيها 4 مليون ديوتيليزاتور. 4 مليون ديوتيليزاتور. لوبجيكتيف سي با فير لا كونكورونس لفيسبوك، نو، مي فيوتور نت كيخلص لي زيوتيليزاتور ديالو. يعني اون فوا تكون عندك لا بلاتفورم شاطي مع صاحبك، تبوستي من ايماج، تكري ان بروفيل، غير لو فيت انك تكري البروفيل ديالك تو جينير دي سونتيم. سور ما غاديش تربح 5 مليون في النهار وانت كتشاطي، بيان سور كو نو. مي فيوتور نت ابار سا كتعطينا لوبورتونيتي دافوار اون انديبوندونس فينونسيير. يعني نقدروا نديروا البروجي ديالنا في وسط فيوتور نت. كومون؟ الوغ سي بور سا قبل ما ندوزو لهاد لو كومون هذا نرجع عاوتاني علاش قلنا سيليكسيوني فيوتور نت. فيوتور نت لي كرياتور ديالها، لي فونداتور ديالها ستيفن مورغنستاين و زيمان رومانا، هاد لي دو سو سون ان بولوني ان المون دي زيكسبير اكثر من 25 عام في الدومين ديال الماركتينغ دو ريزو. ils ont créé la compagnie parfaite avec l'idée parfaite. Alors parmi les réalisations et les reconnaissances اللي غادي نقدروا نشوفوهم اليوم على فيوتور نت اللي كاينين بزاف، انا غادي نبارطاجي معكم شي وحدين فيهم. اللي مثلا اليكسا سي ان سيت ويب اللي كيكلاسي الشركات اللي كيخدموا بالسيستم ريزيدوال. كنقدروا نشوفوا اليوم ان فيوتور نت اللي كلاسي دوزيام parmi des entreprises اللي عندهم 20 30 40 عام في لو مارشي. كنلقاو ان فيوتور نت عندها سومون 4 ans و اللي كلاسي دوزيام. هذا كيبين لا فيتيس باش غادا، لان كما ذكرت قبيله خدامه في دي برودوي اللي عندهم علاقه بالوقت ديال دابا اللي الناس كيستعملوهم يوميا. الوغ سي بور سا السكسي il est vraiment assuré باسكو هي ديما غادا على طوندونس. فيوتور نت كنلقاو فيوتور نت فونداسيون، نخليكم تدخلوا اليوم الانترنت تقلبوا على مثلا فيوتور نت فونداسيون، فيوتور نت سبور. فيوتور نت فونداسيون غادي تلقاو انها دارت اون كونفونسيون ريسامون مع لي ناسيون اوني. ميم غادي تلقاو فيديو ديال رونالدينيو كيهضر على هذه المساله هذه. فيوتور نت سبور كتدعم لي زيكيب وعندها دي بروجي سبور
عندها des investissements في des équipes مثلا شتوتغارت في المانيا يعني toute une compagnie اللي خدامه في حوايج اللي كنشوفوهم حنايا يوميا كنتكروازاو معاهم elle est présente كتانفيستي فيهم خدامه فيهم كتشوفوا هنايا معايا في الصوره فيتور نت بارفان فيتور نت مارك كافي والحاجه عاوتاني اللي سالت معايا هما لي فرانشيز انك كتقدر دير فرانشيز ديالك اللي هي كافيتيريا او لا ريستورون ديال فيتور نت فرانشيز فيتور نت اوكي الوغ هنا ندوزو لصلب الموضوع كومون غاني د لارجون افيك لا كامباني فيتور نت وسط منها كاينين 3 بروجي ريزيدوال 3 بروجي ريزيدوال اللي كيعطيونا لانديبوندونس on commence à gagner de l'argent dès le premier jour mais pour avoir une indépendance financière bien sûr c'est 2 à 5 ans de travail alors FutureNet Future Ad Pro et Future Network FutureNet هو le réseau social ديال لا كومباني اللي هضرنا عليه هو العمود الفقري البروجي اللي غادي نبريزونطيوه اليوم في هذه لا فيديو من بعد غادي يجي فيديو واحد اخر ديال Future Ad Pro اللي هو l'investissement اللي sans avoir un réseau tu peux avoir une indépendance financière et Future Network اللي هي لا كريبتوموني ديال لا كومباني حتى هي غادي تكون عندها لا فيديو ديالها الوغ اليوم كما قلنا غادي نهضروا على لو ريزو سوسيال FutureNet كيعطينا 7 مانيير دو غاني د لارجون هاد الثلاثه الاولين سي un compte free. Un compte free, tu peux gagner des centimes, tu peux générer un petit peu d'argent. Compte free, tu postes des photos, commentaires, j'aime, ajouter des amis. Alors, le mouvement il génère de l'argent. Qui facture au Facebook, le ملاير غير على هاد الشيء هذا. Mais non, la compagnie, elle partage avec nous les gains ديالها. Alors, pour avoir une indépendance financière, ou la باش يكون عندنا واحد le projet post FutureNet, c'est à partir du numéro 4. 4, 5, 6, 7, ce sont des vrais gains. Alors, باش accéder à le projet ديالي post FutureNet, je dois être un membre premium. Alors, premium, pour être un membre premium, c'est à partir de $10. Jusqu'à 1685 bien sûr كل واحد والبينيفيس كل باك من هذو والبينيفيس ديالو alors كل باك يعطيك دي ميديا $10 مثلا كيعطيك 1000 ميديا بوينت او لا ملتي ميديا بوينت هاد الميديا بوينت هادو هما اللي كتشري بهم لي برودوي ديال لا كومباني لي زابليكاسيون لي برودوي ديالهم كاين دي جو كاين بزاف ديال المسائل اللي غادي نقدروا حنا نستعملوهم او الناس اللي في الريزو ديالنا يقدروا يستعملوها واحد جايين دوطخ برودوي كيما انونساو اليوم واحد لانونس جديد جايين دوطخ برودوي ايدوكاتيف بزاف ديال المسائل فريمون تري انتريسون اوكي الوغ هنا غادي نهضروا اليوم حنايا على لو باك ديال $185 ما كثيراش كنخلصوها مره واحده في الحياه اتونسيون كنخلصوها مره واحده في الحياه اون بو افوار دي غان infini à travers d'une seule fois d'un seul paiement اللي كنشريو به 185 ديال الدولار كنشريو به لو باك اكسكلوزيف ديال FutureNet اوكي الوغ دابا هاد لو باك هذا شنو هما لي غان اللي غادي يعطينا قلنا كاينين 4 لو نيميرو 4 5 6 7 اوكي غادي نهضروا على لو نيميرو 4 فريند بونus لو فريند بونus هي افوار ان ريزو كيما عندك ان ريزو بوست فيسبوك هنا غيكون عندك ان اوتر ريزو ديال نفترضوا ان معاك 3 ديال الناس خداو حتى هما لا ميم شوز دخلوا دي زونتربرونور اترافير توا دخلوا دي زونتربرونور FutureNet غادي تعطيك عليهم 5% اللي غادي تجيك هي $27 هما دي زونتربرونور غادي يديروا لا ميم شوز كو توا سي l'idéal c'est avoir 3 personnes alors 3 fois 3 c'est 9 5% هذاك يتسمى لو دوزيام نيفو الناس ماشي انت اللي جبتيهم الناس ماشي انت اللي انفيتيتيهم مي جاو في لو ريزو ديالك كيتحسبوا عليك الوغ 5% $83 هنا نبقاو حنا في لو تروازيام نيفو اللي عندك 27 بيرسون 5% حتى هي 249 ديال الدولار هنا كان عندنا ان توتال بلوز او موان ديال $360 ان موا دو ترافاي بلوز او موان ان موا دو ترافاي عندنا 360 ديال الدولار ماشي فلوس كثيره مي
كبر حاجه في هذا الشيء هو لو ريزو. عندك 39 ديال الناس، عندك 39 ديال الناس اللي كيبارطاجيو كيانفيتيو ils parlent على لو بروجي موتيفي. 39 الناس اللي بغاو يبدلوا حياتهم معاك. 39,000 واحد، ماشي 39 باسكو كل واحد فيهم راه عنده 1000 واحد في فيسبوك. Alors ça devient la multiplication. غادي تبقى غدا كتعطيك une indépendance financière، كتعطيك ان gain énorme. تخيل معايا السيزيام نيفو مثلا 700 ديال الناس هذه en termes de 6 mois c'est très possible. يعني فيها واحد 10,000 دولار ديال هادو سته بهم واحد 10,000 دولار دو غان بلوز او موان. انت tu n'es pas bloqué في ثلاثه الناس. حنا عطينا ليكزومبل ثلاثه تقدر تجيب لانفيني باسكو انا نوريك كيفاش كتربح بطريقه انفينيت. الوغ حنا غادي نتخيلوا انك جبتي سته ديال الناس، سته ديال الناس اللي انت غير في السيزيام نيفو، نحسبوا غير السيزيام نيفو 6 mois de travail ماكسيموم جبتي 10,000 دولار بلوز او موان. مي سته ديال الناس الاولاني جاب 8 والثاني اللي معاك جاب 6 والثالث جاب 6 والرابع جاب 4 والخامس جاب 4 ولو ديرني اللي يلاه وصل جاب 2000. اوكي هذا ليكزامبل. الشركه غادي تعطيك 50% ماتشينغ بونوس اللي غنهضر عليه هنا. 50% بور لي بيرسونال بارتنر، الناس اللي جبتيهم نتايا بطريقه ديريكت كتاخذ عليهم ماشي كتقاسم معاهم. نو هو ربح 8000 انت غادي تربح 4000. 50% pour chacun. علاش؟ باسكو انت اللي بارطاجيتي معاه لو بروجي، باسكو انت اللي حضرتي معاه لي فورماسيون، باسكو انت اللي بريزونتيتي ليه للناس ديالو وعاونتيه مع الناس ديالو. هذا سي انكرويابل باسكو الشركه كتجعلك انك ما تسمحش للناس ديالك وتشد في يديهم باش كلشي يوصل للسكسي وكلشي يوصل للاغراض ديالو. الوغ الا حسبنا هادو كاملين بلوز او موان 15,000 دولار ماتشينغ بونوس. انت ربحتي 10,000 بلوس 15,000 اللي كتجيك 25,000 دولار. 25,000 دولار et un total plus ou moins de 1000 personnes. alors 1000 personnes غادي يخليوك انك توصل لهاد 59,000 كتولي تشوفها بوسيبل. حيت في الاول ملي كتشوف راسك بوحديتك كيفاش غادي تجيب 59,000 الناس سي امبوسيبل. بيان سور سي امبوسيبل مي اترافيغ ان ريزو. شوف انت الفيسبوك راه وصلوا ليه ما عرفتش شحال من يوتيليزاتور في العالم كامل فيه، بدا بواحد بيان سور. الوغ بهذه الطريقه كتولي الماتريس كامله الى عمرات جوسكا ديزيام نيفو كتعطينا هذا الرقم اللي في الاول كان كيبان لينا خيالي. بهذه الطريقه هذه سي تري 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 بون. لوغ اون بارل دو 800,000 دولار، اكثر من 800,000 دولار بيان سور. لا 2 ans de travail كما قلت في الاول entre 2 et 5 ans de travail. alors هنا كيتطرح عليا السؤال سي هلالي واش je peux gagner غير jusqu'à le 10e niveau؟ non. alors هنا غادي نشرح واحد الحاجه اللي كتجعل ان هذا السيستم ماشي بيراميدال ماشي هرمي. صافي دير انت الا جبتي ثلاثه واحد من داك الثلاثه يقدر يديباسيك، يقدر يربح اكثر منك ميم هو تحت منك في الريزو. parce que sinon ça sera pyramidal ou ماشي قانونيه. alors باش تكون قانونيه كتكون ملتي ليفل ماركتينغ. صافي دير ان الانسان اللي جا تحت منك يقدر يربح اكثر منك. وسي بور سا مثلا هضرت على الماتشينغ بونوس. انت مثلا جبتي ثلاثه الناس غتاخذ 50% على كل واحد. هذاك اللي تحت منك ستانك خاك جاب 40 واحد غادي يربح 50% على لي كان ضرب 40 واحد هو فاتك في لو غان وغادي يفوتك في لا كاليفيكاسيون. الوغ اون فوا انت كتكاليفي لا تو كومونس ا توشي جوسكا لانفيني. لي كاليفيكاسيون اللي غادي نهضر عليهم من بعد هما لي كريتير ديالهم، نهضر عليهم فيديو واحد اخر باش ما نطولوش هاد لا فيديو هادي. لي كاليفيكاسيون توش من 1% انفينيت على الريزو ديالك jusqu'à 7% infinite على الريزو ديالك. ولا ديرنيير كاليفيكاسيون كتربح 5% وول بول. صافي دير 5% شيفر دافير. سي انورم. سي اون فري انديبوندونس فينانسيير.
Alors, آخر حاجة هو le plan carrière. Le plan carrière, الشركة كتعطيك جوائز à travers des points, le cumul ديال les points اللي عندك. Alors, chaque دولار عندك في الريزو، في لو ريزو كامل، مثلا دخل معك واحد ب 10 دولار، alors عندك 10 ديال لي بوان. دخل معاه هو واحد ب 1000 دولار، عندك 1010. 10 زائد 1000 بوان. ابار لي كوميسيون اللي كتربح عندك ان كومول دي بوان. هذا الكومول دي بوان كيعطيك جوائز من ابارتيغ سمارت فون جوسكا اون بورش باناميرا. بيان سور هنا عندك لي كريتير ديالهم، مثلا بورش باناميرا خاصك 3 مليون 500 000 بوان، 5000 personnes sur le réseau, bien sûr. Là, c'est pour ça que je parle de 2 à 5 ans pour avoir une indépendance financière. C'est un rêve possibilité. Rêve, mais c'est possible. C'est possible. Je suis une chinoise, bien sûr, elle a gagné le BMW 3. Alors, السؤال اللي كيتطرح علاش هي وي وحنا نو؟ الجواب كاين واحد، باسكو هي طاقت. باسكو هي من شافت هاد لا بريزونطاسيون عطات لراسها فرصه de réflexionner, de chercher et de se dire علاش انا ما نوصلش لهاد لانديبوندونس فينانسيير اللي كنسمعها. La présentation elle a duré 20 minutes, mais elle peut changer. La formation هذيك وهاد la présentation هذيك elle peut changer des vies. Des vies. Ça me fait énormément plaisir. Ça me fait énormément plaisir de voir des gens avec le succès à travers le système ou à travers un autre système. ماشي شغل. المهم أننا نلقاو d'autres alternatives اللي تعطينا السكسي لينا ولناسنا. آخر حاجة غادي نهضر عليها هي la prochaine convention في دبي. FutureNet Dubai 2019 pour fêter les nouvelles qualifications. الناس اللي غيكاليفيو انت اللي كتسمعني pour la première fois. Tu peux être avec nous. تقدر تكون معانا باسكو ان شاء الله الرحمن الرحيم انا غنكون pour représenter mon pays. غادي نكون ان شاء الله ماشي بوحدي بيان سور، غنكون مع ليكيب ديالي. السؤال اللي كيتطرح واش انت او انت تكونوا حاضرين. C'est une possibilité. C'est pour cette raison بديت لا فيديو بالرايه المغرب في المكسيك، باسكو انا واحد الوقيته ما كنتش طايق انني جو في ريبريزونتي لو ماروك في المكسيك. لو سيستيم ريزيدوال، هذا لو سيستيم اللي كنهضر عليه. الوغ اليوم جو vous invite à une réalité. Je vous invite à une compagnie réelle. Et je vous invite باش تبداو تحققوا فيوتشر، باش تبداو تبنيو الفيوتشر ديالكم avec FutureNet. ديرني بوين اللي انا غنبارطاجي معكم، ديرني بوين اللي انا جعلني انني نثق في هذه لا كومباني 1000% هما لي فرير سينكلير. لي فرير سينكلير ديجا دي توب ايرنر في الام ال ام، رقم واحد في لي غان، كانوا كيربحوا ما بين 2 et 8 millions de dollars mensuels. Ils ont arrêté, finalement, ils ont arrêté multimillionnaires. Ils ont arrêté, ça fait 2 ans, ça fait même pas 3 mois. Ils ont adhéré à FutureNet. Ils ont sélectionné FutureNet. تماك فين عرفت أنني أنا وأنت أو أنتي شركة قوية، شركة فيز لو فيوتور. البارح partagez معنا un message pour les nouveaux produits اللي جايين، pour la vision de la compagnie. Vraiment c'est énorme. Alors هذا كان غير واحد شرح سطحي ديال لو بروجي FutureNet. قلنا FutureNet فيها 3 بروجي. FutureNet, Future Ad Pro, c'est l'investissement اللي كيعطيك 120% sans avoir un réseau. Et le troisième c'est le Future Coin. Alors هاد la vidéo كانت FutureNet. ان شاء الله تكونوا معنا les vidéos الجايين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.